السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا مزيانين وعلى خير وبخير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم واحد العصير غزال بزاف، اللي هو العصير ديال الخيار والحامض. كيجي لذيذ ومنعش، والاهم انه سهل في التحضير. بما انه قرب الفصل ديال الصيف فغينفعكم بزاف، وخصوصا الناس اللي كيعجبهم الحامض انا متاكده يعجبهم. بلا ما نطول لكم نخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمقادير فكنحتاج عندي كأس ديال مركز ديال الحامض، عندي حفينة ديال النعناع، حفينة ديال السبانخ، ايضا حبة ديال التفاح، جوج حبات ديال الخيار صغارين، وطريف صغيور ديال الزنجبيل. ونبداو على بركة الله. بسم الله. بعد ما قشرت التفاح والخيار كذلك الزنجبيل وقطعتهم كنديروهم في الخلاط الكهربائي. هو هذا العصير هذا ساهل ماهل، ولكن الان انا المذاق ديالو مزيون. ضفت الخيار وكذلك الزنجبيل مقطع، وكذلك حفينة ديال النعناع ديال الوريقات اللي كيعطي واحد النكهه مزيونه، وحفينة ديال السبانخ، وكنضيفو مركز ديال الحامض. اذا ما توفرش كنتم تستعملوا نصف عصير ديال الحامض. انا كما كتشوفوا استعملت المركز فما استعملش السكر. اذا استعملتوا الحامض استعملوا السكر. وكنضيفوا الماء، لتر ديال الماء، وكنطحنوا الكل مع بعضياتهم. هو كيجي القوام ديالو خفيف. وها هو العصير ديالنا كما كتشوفوا، هذا هو القوام ديالو. كما قلت لكم كيجي خفيف، ومن الاحسن يتقدم بارد، كيجي منعش، ينفع في الحراره اللي غتدخل دابا. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. اذا عجبكم ما تبخلوش عليا باركم في التعليقات، تشتركوا في القناه لما كنتوش مشتركين فيها، تفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. مشكورين على المتابعه. دمتم في امان الله، والسلام عليكم.